نبدأ من الثورة، من التظاهرات، من قلش عجب فجأة وشعبكم ثار. قلت للناس كانت حيل متحملة، من قلش عجب فجأة وشعبكم ثار. قلت للناس كانت حيل متحملة، قال لي وليش توكم قبل كنتم وين؟ قلت للم جثث وندور بدجله. قال لي وشابكم، قال لي وشابكم، وشابكم يعني لشنه الموت؟ قلت بعد ما راح ياخذ مصرف من اهله. حرجني وقال لعلى الكاتلين منين؟ وقمت ويروح اسولف هسه شو تقله؟ اقل له جبت كل عمره صفق له، المن رشح صور اصعد واعلق له، اقل له المن نجوا بالبير كان الصوت تعب تشقد وغط واصوات اطلع له، كتن المن افل خاطر الطابوقات ويقلهم راد يكسر هيبة الدولة. عمت عين الحكومة الخلت الشيلات تهب مثل الهوى وتطيح القذلة. عمت عين الحكومة الخلت الشيلات تهب مثل الهوى وتطيح القذلة. عمت عين الحكومة تخلي واحد عارة بنص الناصرية يلثق البدلة. عمت عين الحكومة، عمت عين الحكومة الخلت الشيلات تهب مثل الهوى وتطيح القذلة. عمت عين الحكومة تخلي واحد عار بنص الناصرية يلثق البدلة. عمت عين الحكومة اتكد على المسجون وتعوف الشعب ما تقدر توكله. الصور بالقلب تنشق قبل شكت الايد. كرهناهم بعد ما نقدر نكمل. الطلابة اللي بيها دمنا ما تفض بساعة، بعد ما راح تقضى حتى من تفصل. ركضنا والفشق يجدح على التبليط، بطرق اعلامنا وراس الجسر يفتل. وادم كانها شيب، كانها شيب شما تشلعه يزود نخل. وادم كانها شيب اش ما تشلعه يزود نخل، كل ما تقصه يرجع يحمل. نخل كل ما تقصه يرجع يحمل. فتح انطب رحم البيت، فتنا الفقد واحنا بعلم على الموت. فتنة وعلي لو ما نخاف تصير فتنة، نعلمهم شنو اهل الناصرية.